وداعا لكثرة الأدوية والمعاناة خلال فصل البرد والشتاء. أنتيبيوتيك طبيعي غادي نحضروه مع بعضياتنا خلال هذه الفترة. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من المشكل ديال الكحة، من تعانيو من المشكل ديال الرشح، وكيعانيو مع الوليدات ديالهم من الحساسية وصدرهم تيعمر بزاف. ولكن قبل من هادشي كامل ما تنساوش تابوناو في القناة وتضغطوا على زر اشتراك او كذلك زر ديال الجرس بجوج وجينات باش هكا توصلوا جديد الفيديوهات. الا كنتو نيت باغيين وصفات مجربه 1000% اللي غتنفعكم نتوما والوليدات ديالكم. غادي نحتاجوا برويه وحده كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نحتاجوا معاها 2 معالق كبارين عامرين ديال الفليو، نص لتر ديال الماء، ونضيفوا معاها ملعقه صغيره من الزعتر. هاد المكونات كاملين ديريهم ليا فوق البوطه، خليهم يطبخوا، وما تنسايش 2 معالق كبارين عامرين ديال السنيده. ومن بعد حبيبتي غطيهم خليهم حتى يطلقوا، واكيد تتبقى لنا نصف الكميه. عاد كنطفيو عليها كندفيوه وكنشربوا في الليل مع معلقه ديال العسل. ايوا ردالي الخبار.